ألا عقود ألا قصود إلا بأمر العدود. إني زوجتك نفسي وأنا قبلت يا بنت الناس، لا تغير فيك أحساسي وانصدعك منهر رسكاس. كفى من الغزل والأحلام، أماد في العقل من التزام. أن تكون الصدر الحنون حتى ولو خبز زيتون. سعادتي بيت صغير ولو ننام على الحصير. سعادتي بيت صغير ولو ننام على الحصير. وتمر أيام وشهور فلا عسل ولا تمور. محكمة. الله يا ربي الحب الرومانسية. بتفرج معايا عيقتي تكاين في حالة ما كاين. وسائد شو شو شو، هذي زوينة هذي زوينة. هنشوف عندك الديبار من القاهرة كدير تركيا كدير لاغريس وترجع تاني شرم الشيخ تاني تاني القاهرة الرجوع إلى المغرب. رجوع لا اش كدير؟ اشرح لي، انا ما فهمت والو. هذه واحد كوازيه ماشي رخيصه، فابور فابور لانيماسيون الماكله اغوغو. حنا غنديرو كوازيه انا وياك. لا لا، هذه بغيت نشريها لامي الوالده مسكينه. الوالده ما عمرها ما سافرت، قلت غنشري لها الكوازيه تمشي مهنيه في الباطو ما تلف ما والو. هاد بنادم اللي قدامك ما بيناش داك ترونسبارونت، انا هو خاوي ما كايناش. ها مالك انت؟ مال كيفاش مالك؟ فين عمرك انايا درتي شي كوازيه ولا شي حاجه؟ دائما مك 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 مك. صافي طلعت هي فراسي ما تهضرش معايا، رحم والدي صافي بعد مني مخاص مع كندا. وانت ديما مسافره، انت ديما انت في ايطاليا انت في تركيا انت كتجيبي الحوايج من المان. اش بغيتي انت هضرتي؟ كنجيب الحوايج يعني تماره ورك جوب ستريس، ماشي نخرج انا وراجلي ولا نسافر لشي بلاصه ونديروا الهونيمون نشدي يد في يد ونتسارى وناكلوا على الزريعه. غير خرجنا عباد الله صافي، ما تهضرش معايا مك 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 مك. انت دابا ما بكش تسافر دابا، انت ما حاملاش امي داك الشيء على دابا. قولي لي ما حاملاش امك وصالينا. لا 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 نهائيا، ما بيني وما بينها غير الخير والاحسان. ما هذه السيمانه يعدرنا لانيفيرسير، اش جبت لها؟ جبت لها كادو واعر من تركيا. كادو؟ هذيك معيوره، هذيك ماشي كادو، جيبها لها عكاز. مال امي انا هرفات شرفات باش تجيبي لها عكاز. يا ويلي راه عكاز مصوب الناب ديال الفيل. سكت سكت اسعد، خليني خليني ساكت عافاك. لا لا ما تسكتيش، علاش انت مالك؟ هي اللي مسكينه كاع النهار ديالك في الكادويات. جبت لي هي في الانيفيرسير ديالي. جابت لك كادو مالك؟ كادو صابونه، انا خازه انا، المره الثانيه جابها لي بيروك. انا ما عنديش شعر قرعه. على حسب الامكانيات ديالها. اجي بعدا هذاك البيروك اش درتي به؟ خليها انا غير المناسبات الخاصه. داك البيروك الواعر عرفتي شنو عليك؟ واحد القصبه طويله وكنعزف به الدار، ديك القناه كامله راه معزفاهم داك البيروك. كتعزف به بشعر امي؟ بغيت نقول لك بابا الشعر اللي هدات لك امي. وماما مسكينه. مال امك؟ بغيت نقول لك مال مال ماماك مسكينه. مش كتشتغل مراكش كتجيب لك هالطاقيات هالبنادر ها البلاغي؟ انت نكرد الخير. كتجيبهم كتخلص فيهم كتحط لي الفاكتوره وكتربح معايا مازال. كذاب. ايوا ما بقاش قضيه مشيه السلعه اللي كانت تجيب من الشمال ولا كتجيبها من الجنوب. صحابي انا ما عارفش. دابا انت غير قول لي انا براسي شنو جايب لي من نهار تزوجت انا وياك ود الناس. عرفت شنو عندي؟ هذا الخاتم وهاد الكورميطه هادي وهاد السنيسه المسكينه اللي جيت بيعها. ها هي ما كيعجبنيش دابا هاد السنيسه هاد السنيسه. انت فين ما تهضري جيب لي ساحيت شاري لك داك لكس لكس ماغي اللي كنتي مجوجه به. فين ما كتباش بالعاني تطلعي لي السكر، باش بالعاني تخرجي لينا عقلي، كتبغي تقارنيني انا وياه. نقول لك ما تجبش لي داك الموضوع سعيد، كنهضر معاك من نهار تزوجنا. قلت لك هذاك الماضي ما تعاودش تجبدوا لي لان كيجرحني، وانا اصلا كنت مجوجه على سنه الله ورسوله وطلقنا. قلت لك ما تعاودش تجبد لي داك الموضوع. شكرا شكرا سعيد. سهم. شكرا سهم. لا بعد مني هاد الساعه ما تهضرش معايا. سهم صاحبي تماك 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 حمار ماك تماك ماك ماك. السيده جالسه معاك ما جبداتك ما قلت تجبد الصداع على والو. اش غير جامي ما يفك انا دابا مع نعيطو لكمال هو اللي غادي. الو وي خويا كمال، عاوتاني قفرتها. تخاص تخاصمات معايا، جبت لها داكشي ديال الماضي ليكس وياك. ها راه نتصالح معاها، راه باغي نتصالح معاها. انت عارف انك بغيت نتصالح، خصني اللي زعمني صافي. واخا داكور صافي، هذاك الشيء اللي غندير. بارك الله فيك اخويا. سنت صالح مع حشومه.
زعما شوف هذا الفيلم هذا سبعه المرات ما نملش منه. هذا الاداء ديالو والشخصيه ديالو شحال قويه جات الدوخ نقد حمرا كوان بدا دوز علينا على الدكاكه ديك السيد حمرا ما عيقينش لا انتي ديالو زوين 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 كل كا حبيبه نعم كنت تيري مالك كنت تيري مالك هاني يدك هاني يدك تبسينيش احبك يا وي انا صاحبي اللي معاكش انا كنشوف انا هذاك الفيلم تفرجت فيه شي 30,000 مره بالعاني لانه كيفكرك هذاك خينا فليكس ديالك تخمين ما فهمش صاف اخويا صاف احنا غنبدلوا هذا الفيلم احنا كاع هاي البطله مره شارليز تيران بقي لي انا بطله مره حتى هذا الفيلم هذا راه متبعاه الفيلم الاخر تخمين انا ما عارفاش راه كتشبه لختو وهذا الفيلم بعدا بالضبط هو اللي كنت تفرجتو فيه اول مره باش خطبك قبل ما يتزوج بك وبقيت ودابا كتجيبي داكشي تحطيه ليا انا بحال انا بحال انا ما كنسوى والو انا وصافي دابا صافي يهنينا مالك سعيد مالك سعيد ما تكشاش بينكم ما بين هذاك هذاك بطل وانت راجل هنا جالس انا جالس كترطى انا ماشي البطل انا كنشوف داك لاكس ديالك اللي كتفكري في داك البطل كتحاولي تقارني باش زاد داكشي ديالك الماضي ديالك تجي تحطيه ليا انا في الحياه الحاليه ديالي صاحبي ما فاهمش ترى ترى الشامة راه كدوز راه كنعفس على الزبيبه وكتطلع معايا الحلاوه ديالك ريح صافي مالك مالك خويا صيدنا يا ناري ما عمري انا ما جبت هرمونيكس هذاك السي صافي صفحه وطويناها تزوجنا وطلقنا صافي بحالنا بحال ايتها البشر مالك اخويا صافي خرجت بدي هذا الموضوع كنقول لك انا الماضي ما كنبغيش نهضر عليه الماضي انت اللي كتجبدي بالعاني كتجيب الذكريات هالسلسله هالفيلم هذا زعما بحال انا ما كنسوى والو انت راك الاول هو اللي كيسوى الحمد لله انا ما تبانش جبتيني انا ما كاينش عندي ماضي انا والله بالله مش تنراجي انا اعوذ بالله مش تنراجي ما عنديش ماضي انا لو لقيتي عليا شي حاجه انا قد هكا جبديها ما طلبتي غير موجود حبستك بلاتي هنا الكوبيده ديالي هنا الزين ديالي الدوسي ديالك التواريخ العظيمه ما انا عندي الصوابق قول الدوسي ديالي انا بلاتي بغيت شي حاجه قول لي الزين ديالي هادي باش كتفكرك الكويده ديالي ملي مشيتو للفيلاج انت وباك وتخاطبتو وتوعدتو بالزواج هيا لحد الان باقا مسكينه يا حاجه تتحجات وهي باقا بايره بلا جواز نعيمه هذيك الساعه عندي 10 سنين والوالدين كانوا كيقولوا غنجوجو نعيمه بسعيد نعيمه بسعيد ومن عرفنا لقينا باننا مرضعين انا وياه الساعه ما كاين والو واش نتزوج بختي في الرضاعه واخا سيدي وهاد كاميليا هادي مسكينه اش كاميليا شوفي انا بعد اولا شحال شحال عندي انا ديك الساعه 15 عام المراهقه بقيت المستاج ما نيت انا ديك الساعه كندير يلاه فرطوطو بفرطوطو باش ينوض ليا الزغب ضحكتي على الدريه ضحكتي على الدريه باقا كدور تما سعيد ودابا درت مستاج حيدلي ها حنا نحيدو هاد المرحله حنا كاع نقولوا كنتي باقي صغير ها هما تبارك الله انت عندك 30 عام درتي المستاج نعم سيدي تعمرو به المخاد هادي شكون هادي رحمان كسلت الشباب التهور الواحد الساعة اللي كيلقى راسو كنت باقي ما مصاوبش راسي مستقبلي الشباب ما تهضريش على الشباب ما تهضريش عليه سعيد شوف الله انا مواجده لك هاي العار لا هذه زلت لسان انا هذا غلط لان الانسان خطا انا اخطات لان السيده خطات معاه والخطا كل بني ادم خطا وخير الخطائين التوابون وهاد السيده هذه مسكينه دعيك على النفقه ولحد الان نقول لها فين ساكن لا لا هذه كانت غير زلت غلطه الواحد غلطها ودابا ما ديرهاش عليا ما دلها من عندك الدوسي كله انا كنوعدك يا حبيبه عمرني ما باقي نجبد لك الماضي منين جبتي هادشي داكشي اسرار خاصه ديال النساء شكون بلاتي أبوس القدم وابدي الندم ورع الغنم أنا آسف يا سهام جرحتيني حكي باش داوي الجرح نوض أبو الوفا نوض نجد لك وريدات اسمحي لي ما تديش عليا قلت لك ما تقدرش تجبد لي داك الموضوع يا سعيد عندك الحق عندك الحق انا حيوان اللي كنجبد الماضي واش اللي كاع فيها الانسان اللي تزوجات وتطلقات واش المطلقه في هذا المجتمع ما عندهاش مكان انت الا طلقات المراه اش غيوقع ما الراجل كيطلق ما كيديرش هذا الحال انا راه خصك تتصرف تصرفات ماشي هي هذيك داكش علاش بغيت نتصالح معاك وجبت لك الورد وتسامح كي جاوك الوريدات الله الايام الحب ايام البراءه
جمال ورومانسية شحال زوينة بزاف. شك ايام ايام هاد الايام مالها ما كيدير كحلة. انا جايب لك الورد وانتي كتفكري تاني، كتفكري في الورد ديالي انا، تفكري هو في الورد اللي انا شاريه بفلوسي وجايبه لك. صافي حنا بدينا فليكس تاوني. ماشي انت راك مريض، انت مريض خصك تعالج. انا انتي اللي مريضه، بالك كتجيب دابا ايام زمان، زعما هو كان كيجيب لك الورد احسن مني انا. وتفكر امتى شريتي الورد الابيض المسطي الحمق الهبيل. ها زعما ملي كنت تقول ايام الحب ايامها علي انا، يا في الحقيقه انا اللي شريت لها الورد، شريتو لها نهار تزوجات، وبلا ما راه فاش بغينا نخرجوا هذا لحتوك لحتوك اللور هو يجي في الغياط كان كيزمر وحنا كنا منفوخين وجات فيه المسمار ديالهم ودارت لي بياسه. انا عاقل ماك حمار ماك حمار ماك حمار ماك حيوان. مش نعيط لكمال ولا اش غندير؟ سهام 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 حبيبه سهام. عجبا زواج بعمر الورود، هل وصلتما للطريق المسدود؟ يا سيد القاضي حياتي جحيم لا يطام، فإما خلاص وإما طلاق. عياذ بالله من أبغض الحلال، ماذا تقول يا سيد الرجال؟ لا جحيم ولا يحزن، هو بهتان وظنون. تعبت تعبت بالمطالب تصرخ وصوتها صاخب.